السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. أول خبر في عدد اليوم من جورنال فير جاب عنوان بوطيب يعود لتدريب الرجاء ليصبح جاهزا لبداية الموسم الجديد. وفي تفاصيل الخبر رجع عمر بوطيب لاعب الرجاء الرياضي لتدريب فريقه استعدادا لخوض غمار الموسم الكروي الجديد اللي غينطلق في 4 دجنبر المقبل. واكتفى ظهير الرجاء الأيمن خلال الأيام الماضية ببعض الحصص التدريبية داخل الصالة الرياضية قبل ما يسجل حضوره امس الخميس في التدريب الجماعيه. ومن المرتقب باش يزين اسم بوطيب لائحه الاطار الوطني جمال السلامي انطلاقا من بدايه الموسم الجديد اللي غيدشن فيه الرجاء حمله الدفاع على لقبه من بوابه الفتح الرباطي. وكيأول جمال السلامي على استرجاع بوطيب بمستواه المعهود وامكانياته الفنيه من اجل شغل مركز الظهير الايمن، اذ كيتعتبر عمر الخيار الاول لكل المدربين اللي تعاقبوا على قياده العريضه الفنيه للقلعه الخضراء خلال السنوات الماضيه. قبل خوض غمار الموسم الجديد الرجاء يواجه السبت المقبل اولمبيك اسفي في اخر بروفا اعداديه، ومن المرتقب باش يواجه فريق الرجاء الرياضي اولمبيك اسفي صبيحه يوم السبت المقبل في اطار استعدادات الفريقين للموسم الكروي الجديد. وكتعتبر وديه اولمبيك اسفي اللي غدور اطوارها الارضيه ملحق الملعب الكبير لمراكش اخر بروفا اعداديه للنسور الخضر قبل انطلاق الدوري المغربي للمحترفين انوي. وخاضت كتيبه جمال السلامي لحدود اللحظه 5 المواجهات وديه بحيث تعادلت سلبيا امام نجم الشباب ويوسفيت برشيد ونهزمت امام المغرب الفاسي بهدف لا شيء، مقابل انتصار على شباب بن قرير بهدف نظيف واولمبيك دشيره بهدفين مقابل هدف واحد. لاعبو الرجاء يحتكرون جوائز الافضل في المغرب، وعلى الاتحاد المغربي للاعبين المحترفين على المتوجين هذا الموسم من انديه لاعبين البطوله الاحترافيه بقسميه الاول والثاني واللي تالقوا خلال الموسم الكروي الماضي، وذلك رغم الظروف الصحيه الاستثنائيه. وحسب بلاغ الاتحاد المغربي للاعبين المحترفين فهو عمل مع لجنه مكونه من خبراء ولاعبين دوليين سابقين على الحرص على تنظيم هذه النسخه السادسه تحت اسم نجوم UMFP للاحتفال مع مختلف مكونات الاسره الرياضيه الوطنيه بالانجازات اللي حققتها الفرق الوطنيه هذا الموسم على الصعيد المحلي والقاري، اضافه للانجازات الخاصه للاعبين المتالقين محليا ودوليا. وضمت لائحه المتوجين اللي اعلن عليها الاتحاد المغربي احسن فريق الموسم الكروي 2019-2020 نادي الرجاء الرياضي، احسن مدرب جمال السلامي من فريق الرجاء الرياضي، احسن لاعب سفيان رحيمي كذلك من الفريق الاخضر، احسن حارس مرمى انس الزنيتي كذلك من فريق الرجاء. يوسف روسي مرشح للعوده للرجاء الرياضي. وفي تفاصيل الخبر اكدت عده منابر اعلاميه ان الدولي السابق يوسف روسي اصبح مرشح بقوه للعوده لفريق الرجاء الرياضي لشغل منصب مدير تقني، وسبق اللاعب السابق لفريق الرجاء الرياضي والمنتخب الوطني وتقلد نفس المهمه خلال الفتره السابقه قبل ما يقدم استقالته ملي كان محمد بودريقه في كرسي رئاسه الرجاء الرياضي. يشار ان منصب المدير التقني بفريق الرجاء اصبح ضروره ملحه بعد ما طالبت به جماهير الفريق الاخضر جميع الرؤساء اللي تناوبوا على كرسي الرئاسه، واخرهم جواد الزيات اللي اكد في اخر خروج اعلامي ليه ان المكتب مسير بصدد دراسه عدد من السير الذاتيه، وابتداء من الموسم الرياضي المقبل غيكون فريق الرجاء الرياضي كيتوفر على مدير تقني. تعديل في موعد عقد جمع عام الرجاء الرياضي، واتفق برلمان فريق الرجاء الرياضي على تحديد موعد جديد من اجل عقد الجمع العام السنوي للنادي لانتخاب رئيس جديد بعد تمسك جواد الزيات باستقالته. وصدروا منخرطي الرجاء الرياضي بلاغ حول الاجتماع اللي عقدوه مع جواد الزيات رئيس فريق الاخضر مساء الاربعاء الماضي عبر تقنيه الفيديو. واكد بلاغ برلمان الرجاء انه تم الاتفاق على عقد الجمع العام العادي يوم 21 من شهر دجنبر شريطه تمكين المنخرطين من التقرير المالي قبل موعد الجمع العام على الاقل ب 20 يوم. وتابع انه تم كذلك الاتفاق على عقد لقاء مع المكتب المديري لمناقشه امكانيه تفعيل اليه حلول النائب الاول او الثاني للسيد الرئيس للاستمرار في التسيير مع المجموعه واضافه بعض الفعاليات من المنخرطين في المكتب لغايه عقد جمع عام عادي نهايه هذا الموسم. أوزال يلمح لإمكانية ترشح الأندلسي لرئاسة الرجاء، ومازال الوضع غامض ومبهم داخل البيت الرجاوي، وذلك على بعد أيام قليلة من إغلاق فترة وضع الترشيحات لرئاسة الرجاء الرياضي خلفا للمستقيل جواد الزيات اللي تشبت بالاستقالة وأكد بصفة رسمية عدم تنازله عليها لأي سبب من الأسباب. وكان محمد أوزال أحد قيدومي المسيرين داخل الرجاء الرياضي في تصريحات صحفية لمح لإمكانية منح الرئاسة للنائب جواد الزيات الأول، والحديث هنا على رشيد بن برايم الأندلسي، وذلك لكون القانون كيخول ليه هذه الصلاحية. وشار في نفس الوقت لأنه كيتمنى تفادي تعيين لجنة مؤقتة لرئاسة الفريق لما لها من عواقب وخيمة على تسيير النادي. ومن جهة أخرى كيسعوا المنخرطين داخل فريق الرجاء لعقد اجتماع جديد بينهم باش يقرروا في مستقبل النادي، وكذلك يحدوا الاسم اللي غيوضع ترشيحه قبل اخر اجل وضع الترشيحات، علما انه حدود قراءه هذه الاسطور مازال موضع التمرشح ملفه بملعب الوزيس.
أيتمنى يكشف السبب الحقيقي وراء خطفه للاعبي الرجاء الرياضي. وكشف هشام أيتمنى رئيس فريق شباب محمدية السبب الحقيقي وراء إقدامه على التعاقد مع 4 لاعبين كينتميوا لأمل فريق الرجاء الرياضي. وتحدث أيتمنى في تصريح خاص بموقع سبور 1 أن السبب الحقيقي وراء تعاقدهم مع شباب الرجاء الرياضي كيكمن في اقتناع قدراتهم الكروية وأنهم لاعبين مميزين وغيقدموا الإضافة لفريق شباب محمدية خلال المواسم المقبلة. في نفس السياق كينتقد جمهور الرجاء بشدة تفريط في مواهب الفريق الأخضر لصالح فروق منافسة، وكيطالب المكتب بالتوقيع لها عقود احترافية لمنع المتربصين من خطفهم دون استفادة الفريق الأخضر منهم لا تقنيا ولا ماديا بشكل كبير. نادي قطري يزاحم الرجاء والوداد في صفقة البوفتيني. وأكدت مصادر جيدة الاطلاع أن مجلس إدارة نادي قطر القطري تقدم بعرض مالي جد مغري لمدافع حسنية أكادير سفيان البوفتيني، وذلك من أجل ضمه لصفوفه خلال الميركاتو الصيفي الحالي. وحسب نفس المصادر فالفريق القطري كينوي حسم صفقة نجم دفاع الحسنية في أقرب وقت ممكن، بالنظر لتبقي 3 أيام فقط على انتهاء فترة الانتقالات الصيفية الحالية. يذكر أن البوفتيني كيتعتبر محطة اهتمام عدة أندية وطنية وعربية بارزة، وعلى رأس الرجاء الرياضي وغريمه التقليدي الوداد. كان هذا آخر خبر رجاوي في عدد اليوم جورنال فير. في أمان الله، ونتلاقاو في أخبار رجاوي جديدة إن شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع، ما تنساوش الاشتراك في القناة والاعجاب بالفيديو، وتخليو شي تعليق فيه آرائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءة.